Hi حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم معي رفيقتي واحلى رفيقه مين؟ لينا. المهم لين و okay دقيقة بس خليها تولع شوي. واليوم رح نسوي فيديوهين او اكثر. هذا الفيديو حنحاكيكم ونلعب معاكم ونسوي كثير اشياء ونحاكيكم. اما الفيديو الثاني حيكون شو؟ العاب. تحدي. حنفكركم، اي حنفكركم تحدي انا ولين مشان نسويه بالفيديو الثاني، وهذا حنحاكيكم شوي وهيك. وخلي لين تحكي شيء، شو لازم يحطوا لهذا الفيديو؟ Subscribe، like، heart، comment، nice. ايه؟ مش هيك مساوية. ما بعمل اشي انا هيك. عن جد يلا احكي قلبي. اعملوا heart، comment، subscribe. ال comment المفروض يكون منيح. Yeah. مش تكتبوا. بعرف انه شكلي منكوش بس كثير تحبنا وكثير كثير رقدنا بقى. Okay لا تطلعوا على شكلي، حلوة بيجامتي. نحن قديش ما رقدنا تعبنا، انه ساعة بننط من الطيطه. قتلت حالي، هي قتلتني وقعتني من الطيارة. وهي وقعتني كمان. المهم حطوا subscribe كمان اللي هو تحت الفيديو لونه احمر please، وكبسوا على الجرس عشان يصير يلا. كمان اعملوا share مع اعملوا share لهذا الفيديو مع كل اصدقائكم، اعملوا share مع كل حدا بتعرفوه مشان يكبر عدد ال subscribe عنا وال like، ونكون اكبر عائلة باليوتيوب كلها. واعملوا subscribe لياما ناصفي. اعملوا subscribe للياما ناصفي وحطوا لها heart. لمين؟ للياما ناصفي. فهمتوا شيء بس يلا. Okay نحن هلا قاعدين بهاي الغرفة الكبيرة وعملوا لها جيبوا لها فيديوهات وقاعدين عم نصور هون. لين سوي قناة لين. يلا تعالي نمشي شوي ونروح على النطيطة وهيك، بس إذا مرقنا من جنبهم لا ما بنقدر نصور رح نسوي هيك. يلا تعالوا معنا، let's go بيو. يلا يلا ليه ما بعرف حاسة هيك بستنى. خلاص عم تخجلني على القناة بطلت. هون في باب وهون في باب، كل الدنيا وقعت. يا عمري يا عمري لا تزعليش. لا لا ما بدنا نعمل حالنا ما عم نصور. يلا امشي. عن جد hi، لانه هون اخواتنا قاعدين مع بعض بدنا يعرفوا انه نحن عم نصور. الامهات. I'm sorry بس انا هالدقيقة بس فضحتينا. تعال هلا بنروح لما تعال نفوت لجوا. يلا يلا تعالي لين. Okay نحن هلا بهي الغرفة اللي عم نطلع هيك اضواء كثيرة، اضواء اضواء كثيرة، اضواء اضواء كثيرة. قومي اقعدي لين، انا عم صور مشانك ومشانكم. تعالي لين. جاي، انا بالطريق، انا بالطريق. خلينا نقعد هون. بعرف انه الاضواء ممكن شوي يزعجيكم. انا بالطريق. لين قومي اقعدي لين خلاص. اننا يا اخذك شهادة. بطيء بوديني. بس اعملي حالك عم تصوري. بس اعملي حالك. Okay قومي جيبي لنا بيبسي نشرب. انا شغالة عندك شكلي. عادي. ايه شو رح نساوي هلا؟ اعطيكي كف. عرفينا عليك شوي، انت شو اسمك؟ ما قلتي من اول. طب شو اسمك الكامل مثلا؟ لين. ما بتعرف اسمك. لين. انت ليش عايشة؟ الضاحكة. Okay لين بقرة ضاحكة. مين واحد اسمه بقرة؟ ما بعرف، ما بعرف، ما بعرف اسمه بقرة. Sorry. بس please يعني احكي على كم عمرك؟ قد ملك. Grade 4. لا لا انا المفروض اكون grade 5 وعمري واكبر من ملك، انا 10. 10 ولا ما دخل. خلص okay عم بمزح. عليكي. سلك سلك لا بس الان ان سلك لا بس عم بمزح بمزح. جاي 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 جاي. هاي احلى انسان بالدنيا كله. هاي دودو. حبيبتي دودو. ها في بالون؟ خدي انت وياها البالون. يلا تعالوا تعالوا نعمل حرب انا ولين. تعي لين بالمخدات. حطوا هاي هون. لا هاي. يلا هون تعي تعي. لا هون هون حبيبتي تعي. حتى لو ما بين روسنا المهم تبين. ما تقوي حبيبتي ما تقوي لانه مالك قدي. شو مالك؟ طلع وين راح؟ طلع وين صارت؟ لا تروح زمان. يلا انت صالحنا. قصدك احملك صح؟ لا. انت عروستي. يلا يلا شو؟ حياتي. يلا تعالي نرقص رقصات سلطان، تحدي مين يسوي احلى. اول شيء انا هاي. يلا دورك تسويها، قولوا لنا بال comment مين سواها احلى. يلا دورك تسويها، انا هيك سويتها. يلا دور. جو خلاص عم ما تسمع يصور. كلامها. عادي هذا تركوه هذا. يلا دور هلا الغناية الثانية او الرقصة الثانية هي. انا ما بعرف اسويها بس يلا سوي. هي اسمها لين وانا ماريا، اكتبوا لي تحت ال comment. آو ليه شعري هي الغناية هي بهالرقصة. يلا دوري. هي Orange Justice. يعني هذا الفيديو تحدي رقصات Fortnite. دوري. استني. يلا يلا. يلا. I hate you. I love. يا والله ما حلو، شو هذا مثل. يلا دوري. حلو حلو حلو. okay دوري. رح نسوي شو في رقصات؟ ألفي. لا انا بدي قولي شو هي. دور دور. ما حكيت ما حكيت، انت ما خليتيني اعمل. لا انا ببلش اول. دور دور، ما دخلنيش. ما خلنيش. ما دخلنيش. لا هاي لقيت. تا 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 تا. Oh my god, I'm sorry. لا بعدي بعدي عشان يبينوا. بس لانه انا اسفه كثير كثير. نادي شوي الكاميرا عشان يعرف. يلا ها ساوي بس. يلا تعالوا نروح على مكان ثاني، لا تعملي عم تحكي على الكام. وانا تحركت على الطاولة. يا هيك اكلنا عفوا نحن اكلنا دجاج. تعالي تعالي هون. نروح نشوف وين. راح اشوف ملك. I don't want to be on a video. ما بدي. okay please حطوا like لهذا الفيديو و subscribe please، دعمونا كثير. غرفة احلى غرفة عندي مرة، هيك بحس لما بدخل قلبي بينفتح. المكيف ثلج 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 ثلج. Why you did say like this? أنا عادي ما عندي مشكلة، بس مالك عم تهرب مني. I'm sorry بس لأنه حدا مرق. أنا ملك حاسة عم تهرب مني. I don't know ليه، بس ناديلا عارفين نحن كل شوي هيك عم نسكر ال cam. Sorry انا اسفين كل شوي هيك نسوي، بس تعرف لانه نحن يعني مهم عم نصور وعم نخليكم تكونوا معنا كل لحظه وكل دقيقه. هلا بعد شوي حننهي الفيديو. طلع يلا مشي بسرعة. احنا اسفين كتير. okay ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. شو لازم نحطه؟ قلنا ها؟ قلنا. Okay، وحتشوفونا بفيديو ثاني بعد شوي واللي هو تحدي بيني وبين لين. Bye.